زيارة وصفت بالمتهورة في ظل جو من الانتقام والوعيد وإشعال فتيل الحرب، وسيناريو ليس ببعيد عما شاهدناه في أوكرانيا. لكن بيلوسي وباختصار شديد هي المرأة التي لا يمكن تخويفها ولا تهديدها، وهي نفسها من تحدت القيادة الصينية من داخل الصين قبل عشرات السنوات عندما كانت لا تزال في مقتبل العمر. حتى ترامب لم ينجو من تحدي بيلوسي له، وهذه الصورة كفيلة بكشف الكثير عن شخصية عنيدة تحب التحدي. بيلوسي زارت تايوان، حدث انتظره العالم بترقب، فالصين تدعي أن تايوان هي جزء من أراضيها، وتعتبر زيارات المسؤولين الحكوميين الأجانب اعترافا منهم بسيادة الجزيرة. نتحدث هنا عن مسؤولين عاديين، فكيف إذا كان ذلك المسؤول هو رئيس مجلس النواب الأمريكي والرقم 3 في هرم السلطة الأمريكية بعد الرئيس ونائبه؟ ومما زاد من الأمر سوءا هو أن هذه الصفات اجتمعت بنانسي بيلوسي، المرأة التي تكرهها القيادة الصينية وتكن لها العداء منذ عشرات السنوات. في هذا الفيديو سنعود بالزمان إلى الوراء قليلا ونتعرف سويا على ما فعلته بيلوسي بالصين منذ سنوات خلت. ولدت لتتحدى الصين. لم تكن زيارة نانسي بيلوسي الخاطفة إلى تايوان مفاجئة إلى حد كبير للذين يعرفون المسيرة المهنية لأول امرأة تتقلد منصب رئيس مجلس النواب الأمريكي، فخلال أكثر من 40 عاما في العمل السياسي كان لدى بيلوسي شيئا واحدا تفعله، وهو انتقاد الصين. وعندما أصبح ترامب رئيسا لأمريكا أصبح لديها الصين وترامب. غادرت بيلوسي تايوان في 3 أغسطس بعد رحلة سريعة لم تستغرق سوى 24 ساعة، التقت خلالها برئيس تايوان تساي إنغ وين، ودافعت بيلوسي عن رحلتها بقولها إنها تظهر التزام الولايات المتحدة بالديمقراطية، لترد الصين بتدريبات عسكرية وتهديدات بعقوبات مستقبلية للولايات المتحدة وتايوان. وبالعودة إلى الماضي وتحديدا عام 1991، وهو الحدث الأكثر شهرة لبيلوسي في المواقف التي جمعتها مع الصين. في ذلك العام كان قد مر 2 على الاحتجاجات ضد الحكومة الصينية والتي اندلعت في ميدان تيانانمين بالعاصمة بكين. سحق الشيوعيون الاحتجاجات وواجهوها بعنف وصرامة. بعد هذه الاحتجاجات بعامين زار وفد أمريكي رفيع العاصمة الصينية، ومن بين ذلك الوفد كان اسم نانسي بيلوسي حاضرا. كانت آنذاك نائبة في مجلس النواب عن ولاية كاليفورنيا. بعد وصولها إلى الصين قررت بيلوسي زيارة ميدان تيانانمين برفقة 2 من زملائها، وهناك رفعت لافتة تحيي ذكرى المتظاهرين كتب عليها لأولئك الذين ماتوا من أجل الديمقراطية في الصين. وعلى وجه السرعة حضرت الشرطة الصينية وطردتها من المكان. نددت وزارة الخارجية الصينية في وقت لاحق بالحادث ووصفته بأنه مهزلة مع سبق الإصرار. وكان من الأشخاص الذين رافقوا بيلوسي هو الصحفي مايك تشينوي رئيس مكتب CNN السابق في بكين، والذي تم احتجازه لعدة ساعات وأفرج عنه لاحقا. وكتب مقالا يندد بما فعلته بيلوسي، وقال إنه لم يكن يعلم بمخططاتها. وبعد سنوات من ذلك الحادث وتحديدا عام 2002 كانت بيلوسي حاضرة في اجتماع مع نائب الرئيس الصيني آنذاك هو جينتاو، وقامت بيلوسي بتمرير 4 رسائل له تعرب بها عن قلقها بشأن اعتقال وسجن النشطاء في الصين والتب، وتدعو إلى إطلاق سراحهم. وبعد 7 سنوات قامت بيلوسي بتسليم رسائل أخرى لهو جينتاو، ولكن هذه المرة كان رئيسا للصين، تدعوه إلى إطلاق سراح السجناء السياسيين بمن فيهم المعارض البارز ليو تشاوبو. لم يتوقف نشاط بيلوسي إلى هذا الحد، ففي عام 1993 عارضت مساعي الصين لاستضافة الألعاب الأولمبية على أساس انتهاكات حقوق الإنسان التي ترتكبها الصين، وكانت واحدة من المشرعين الذين حثوا الرئيس الأمريكي آنذاك جورج دبليو بوش دون جدوى على مقاطعة حفل افتتاح دورة الألعاب الأولمبية الصيفية في الصين عام 2008. وفي هذا العام أيضا دعت بيلوسي إلى المقاطعة الدبلوماسية لدورة بكين الأولمبية الشتوية لعام 2022 بسبب معاملة مسلمي الإيغور في الصين.
ورغم مرور السنوات لم تنس بيلوسي تلك اللحظات، ففي عام 2019 نشرت على حسابها في تويتر مقطعا قديما يوثق ما فعلته في ميدان تيانانمين. ومؤخرا أصدرت بيلوسي بيانا بمناسبة الذكرى 33 للاحتجاجات التي وقعت في ذلك الميدان، وانتقدت النظام القمعي للحزب الشيوعي. وجميعنا يعلم آخر ما فعلت، وهو زيارتها إلى تايوان، والتي قد تكون الانتصار الأكبر لبيلوسي على الصين. برأيك، هل تشعر زيارة بيلوسي حربا جديدة؟ وكيف تتوقع أن يكون الرد الصيني؟ أخبرنا رأيك في التعليقات.